اكو خطه سحريه بالفيزياء تجيب بيها 100، شيء او 25 طالب، هيجي خطه سحريه تجيب بيها 100، وانا اضمن لك 10 ايام تجيب بيها 100. منهج الفيزياء مو تحصل، انت ما ملحق، كل شيء ما قاري، كل شيء عارف رايح وراك. خصص 10 ايام، اقرا الوزاريات كلها وعاتبني لو تنزل عليها مقطع فيديو اقول انت اشمرتني وما جبت درجه. بس الوزاريات، بس تجي. زين استاذ، بس اسمعني استاذ، انا اخذ الوزاريات مالتك لو مال المدرس الثاني؟ لا، لا تاخذ لا الوزاريات مالتي ولا بقية المدرسين. اكو وزاريات اسمها الكنترول، اجوبه الكنترول، تعرفوهم صح؟ حتى لا تشتريها من المكاتب اذا ما تقدر، حملها PDF.